اخش اعترف عند اب كاهن، يخلص الاعتراف وياخدني في حضنه وقال ايه ده ابويا. يعني انا كنت بشوف فعلا كده واطلع اقول لماما انا ما بحبهوش. انا كنت بغير في الشهر اكتر من 4 أو 5 ابهات كهنه. كانت ماما تقول لي انت بتعملي كده علشان ما تثبتيش، عشان تقولي لنا ان انت مش مرتاحه في المسيحيه، بس برضه هتروحي. كانوا يجيبوا لي ابهات كهنه من مصر ومن الصين ومن الهند ومن كل حته عشان احب واحد مش عارفه احب واحد. هم مرسوم على وشهم، يعني بيقول لك ده على وشهم نعمه بس ما فيش نعمه. هو مرسوم على وشهم يعني شيطان بس لابس بس انسان، يتكلم معاك ويقول لك ربنا، بس ما بيفتكرش هو نفسه، ما بيفتكرش ربنا غير لما يقول غير لما ييأس من القديسين كلهم. يعني انت بتعبد انسان زيك يعني شرك. ماشي انت هتقنعني ان مفيش ان هما مش 3 آلهة ده إله واحد. طب والقديسين اللي انت واقف طول النهار تصلي لهم، طول النهار تدخل الكنيسة تحط ايدك عليهم وتحطها على بقك وتحط راسك عليه تسجد له. يعني انا كنت لو ما عملتش كده كنت تروح ماما مسكني من شعري وهبداني في الصورة عشان ابوس الصورة ويعني اخد بركتها. يودوني الأديرة بنروح عاملين جسد القديسين دولت في زي يعني اللي هو صندوق كده لفينه بقماش احمر وحاطينه ويقول لك ده جسد القديس ماريمينا، وتروح ويقفوا ويصلوا عليه ويعيطوا يا ماريمينا خليك معانا. طب ماريمينا ده مش اساسا مات عشان ربنا؟ طب ما تعبدوا ربنا احسن. وعاملين له أديرة، عاملين في كل حته دير، في كل مكان تلاقي دير و2 و3. مسار زكريا زي نظريتك كده بالظبط. هم مبهورين بيه. انا على الناس اللي انا عاشرتهم ما بيحبوهوش عشان هو اللي قوم الاسلام عليه. هما بيقولوا ان ما فيش مسلم تجرأ على المسيحي غير من ساعة ما زكريا ظهر. زكريا علشان اسلوبه مش حلو فبدأ يخلي الاسلام والمسيحية طار مش ديانتين. المسلم عايز ياخد من المسيحي والمسيحي عايز ياخد من المسلم. دي وجهة نظر اهلي انا مع نفسي يعني انت لما اسلمت انت مستريحه في الاسلام؟ حاسه الاسلام يعني غير فيكي حاجه؟ حاسه ان انت مستريحه؟ حاسه ان انت مبسوطه؟ الحمد لله. يعني انا حاسه ان انا يعني لو انا فعلا لو ليا عمر يبقى انا عندي مثلا 4 سنين بس مش اكتر. اللي قبل كده كانت برضو مش هحسبهم حاجه وحشه لان انا كنت طفله وما اعرفش اميز بين الصح والغلط، بس برضو كان فيا عقل. يعني برضو كانت فيا دماغ، بس ما انا كنت من اشد الناس. يعني احنا كان عندنا كنيسه في البيضه، الكنيسه ديت كانت الرجاله بتخاف تروحها، انا كنت من اول الناس اللي بيروحوها. كان يبقى الكنيسه عباره عن 3-4 عيال انا واحده منهم عشان اعمل كنيسه ليا. كنت من اشد الناس المتدينين جدا وكنت اروح. يعني انا كان بيتعمل لي في المدرسه كل 2-3 استدعاء ولي امر بسبب ان انا كنت بروح اقعد اشتم ويعني واقعد اقول سوره البقره واقعد اعيب على اسامي الصور وكده. كانوا يعني كنت ببهدل البنات المسلمه. ما كنتش بلاقي غير ان استدعاء ولي امر ولا حاجه كان بابا يقول لي ايه اللي عايزه تعمليه اعمليه، اللي عايزه انت تقدري تحمي نفسك، لو تقدري تقتلي واحده مسلمه اقتليها. احنا بالنسبه لهم غنيمه، يبقى بالنسبه لنا احنا مش واحده يعني مش هتاثر معاها. ده جيش، ده شعب، دول مش ناس، دول جيوش، دول جيوش اسلاميه، دول ما يطلقش عليهم الامه الاسلاميه. ده غلط اللفظ ده، ما يتقالش عليهم امه اسلاميه. وبس. الكل بيقول ان الاسلام انتشر بحد السيف كده وده مقوله، فانت لما تفتحي حسكيال والحاجات دي هل بيبقى الكلام ده متناقض ولا؟ هو بلاش ندرس الاسلام من الانجيل، ندرسه من التاريخ. يعني انا ثانويه عامه فدرست التاريخ، خدت ان التاريخ عندي 3 فصول في التاريخ بيحكوا عن انتشار الاسلام في افريقيا وفي اوروبا وفي اسيا وفي كل المناطق دي. يعني حتى لو هما بيقولوا كده بلاش دليل من الانجيل، بلاش ان الانجيل هو اللي بيقول ان المسيحيه دين سلام. خلاص ماشي، المسيحيه دين سلام، هات لي اثبات ان الاسلام دين سيف. هيقروا في التاريخ وهيعرفوا ان الاسلام انتشر بالتجاره. كانوا بيبعتوا تجار مسلمين مش رايحين ينشروا اسلام، ده تجار مسلمين من سماحتهم وامانتهم الناس كانت بتقول لهم انتوا ايه عشان نبقوا زيكم.
يعني حتى مش رايحين في نيتهم ان هم ينشروا اسلام، دول رايحين يتاجروا يبيعوا ويشتروا. من كتر الامانه والنعمه اللي كانت في وشهم والخير اللي كان باين على وشهم، كانت الناس بتقول لهم انتوا ايه؟ انتوا ناس مش زينا، ليه؟ شكلكم غريب عننا، انتوا من بره بس انتوا ايه؟ كانوا بيشوفوهم وهم بيصلوا وكده كانوا بيبقوا زيهم. طيب يا منى دلوقتي اكيد في ناس كتير يعني شايفين التسجيل بتاعك، يعني ممكن ناس دول يكونوا اهلك، ممكن يكونوا ناس مسلمين، تحبي تقولي لهم رساله يعني؟ هو انا هقول لاهلي يعني مش يعني هقول لهم ربنا يهديهم ويعني ينور عينيهم، واذا كانوا هم حاربوني سنه واثنين وثلاثه ربنا برضو مستنيهم في اي وقت. ويعني طالما هم مش حابين الاسلام يسيبوا، اللي عايز يدخل الاسلام يسيبه، عشان هم بيبهدلوا البنات، وفعلا في بنات كتير قوي بتبقى اضعف من اللي هم بيعملوه فبيرتدوا عن الاسلام. ده بالنسبه للمسيحيين او لاهلي، مش شرط اهلي لان يعني المسيحيين ساعتها بيبقوا كلهم ايد واحده. المسلمين يعني ربنا يزود ايمانهم ويتمسكوا بربنا اكتر، وما يقفلوش بابهم في وش اي حد. ويعني ربنا هو اللي هيحافظ على الانسان دوت. ويعني لو الناس كلها اجتمعت انها هيأذي الانسان دوت، عمرهم ما هيأذوه غير لو ربنا راد ان هو يتأذى. وبرضه لو اجتمعت كلها ان هم ينفعوه بحاجه، مش هينفعوه غير بحاجه ربنا برضه كاتبها له. وبس. And you wonder how far you can go. Every step on that road that you take, Allah knows.